السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثير من المسيحيين يقولون إن هناك ملاك ظهر في فلسطين وشهد بشيء خطير جدا، ثم صعد إلى السماء مرة أخرى. في هذا الفيديو نناقش هذه القصة، فتابعوا الفيديو للنهاية. هذا الفيديو برعاية محمد عبد الصادق الجمال. الشخص ده بيقول انه يقدر يخليك تسافر تدرس في روسيا او اوكرانيا طب او هندسة بعمولة قليلة جدا. تقدروا تتواصلوا معاه بطرق التواصل اللي على الشاشة وتحت الفيديو. القصة مذكورة في انجيل لوقا الاصحاح 22، بتتكلم عن يسوع وآلامه قبل الصلب وكيف كان يصلي ويطلب من الله ان ينقذه. الفقرة 43 و 44 فيها: وظهر له ملاك من السماء يقويه، وإذ كان في جهاد كان يصلي بأشد لجاجة وصار عرقه كقطرات دم نازلة على الأرض. فهل فعلا نزل ملاك من السماء عشان يقوي يسوع؟ هنشوف دلوقتي. لكن لو افترضنا ان القصة حقيقية، فهل الإله يحتاج لملاك كي يقويه؟ ولا الملاك ما كانش عارف ان يسوع هو الإله؟ بيقولوا يسوع كان ناسوت ولاهوت، يعني طبيعة بشرية وطبيعة إلهية في نفس الوقت. طيب الناسوت محتاج ملاك يقويه وهو معاه في نفس الوقت لاهوت؟ اللاهوت لا يفارق الناسوت لحظة واحدة ولا طرفة عين، فازاي نزل ملاك عشان يقوي الإله؟ الكلام ده لو صح فهو دليل على ان يسوع ليس إلها، فلو كان الملاك عارف انه إله ما كانش هينزل يقويه، ولو يسوع نفسه كان عارف انه إله ما كانش يصلي ويتضرع للإله ان ينجيه من اليهود الرومان. فهذه القصة تنفي فكرة ألوهية المسيح تماما. طيب هل فعلا نزل ملاك؟ هل نزل ملاك من السماء فعلا ليسوع؟ كل الكلام اللي هقوله دلوقتي هو مجرد معلومات، مش اجتهاد مني او استنتاجات، معلومات بحتة، وهتلاقوا على الشاشة وفي الوصف المصادر لكل حرف عشان تراجع ورايا وتتأكد من صحة كلامي. لما نرجع للمخطوطات القديمة هنلاقي فيها خلاف. بعض المخطوطات ما فيهاش الفقرة 43 و 44 زي البردية 69 من القرن الثالث والبردية 75 من نهاية القرن الثاني أو بداية الثالث، كذلك المخطوطة السكندرية من القرن الخامس والفاتيكانية من القرن الرابع، ومخطوطة واشنطن من القرن الخامس، والترجمة القبطية الصعيدية والبحيرية كذلك مفهومش القصة. لكن هنلاقيها موجودة في مخطوطة بيزا من القرن الخامس والمخطوطة السينائية من القرن الرابع. العجيب بقى ان المخطوطة السينائية كان فيها القصة، ثم جاء مصحح من نفس الفترة نفس القرن الرابع وحذفها، ثم جاء مصحح آخر وأضافها. يعني داخل المخطوطة الواحدة بنلاقي خناقات كبيرة، مصحح يحذفها ويجي مصحح تاني يضيفها، وشغلانة كبيرة. وهنلاقي مخطوطات أخرى تذكر القصة وتضع عليها علامة عند النصين. وكذلك عند الآباء الأوائل خلاف كبير، فهنلاقي مثلا كليمندس السكندري وأوريجانوس تجاهلوا القصة تماما، يعني وهم بيفسروا نص الإنجيل لم يفسروا هذه النصوص. لكن هنلاقي يوستينوس وإيريناوس وهيبوليتوس ويوسابيوس القيصري اقتبسوها في كتاباتهم. فواضح ان القصة قديمة وان الخلاف حولها قديم كذلك. فهتلاقي اب من القرن الثاني بيذكر القصة، لكن تلاقي مخطوطة من نفس الفترة ما فيهاش القصة. تلاقي مخطوطة من القرن الرابع زي السينائية فيها القصة، ومخطوطات من نفس الفترة زي الفاتيكانية ما فيهاش القصة. وطبعا زي ما بنقول دايما ان مخطوطات الكتاب المقدس كلها مختلفة، كل مخطوطة غير الأخرى، ومستحيل تلاقي مخطوطتين متطابقتين. وده طبعا يجعل الكتاب المقدس نفسه محل شك، لان المخطوطات اللي الكتاب اعتمد عليها مختلفة ومتناقضة ومتضاربة. حتى ان القصة اللي بنتكلم عنها موجودة في نسخة ذا جريك نيو تestament بين قوسين مع كوفين كبار، وكاتبين في الملاحظات ان النص غير اصلي بتقييم ايه، يعني متأكدين من عدم اصالة هذه القصة. وده لان غالبية المخطوطات القديمة خالية من القصة. والطريف ان بعض المخطوطات تضع هذه القصة في انجيل متى بعد الفقرة 39 من الاصحاح 26. يعني التضارب في المخطوطات وصل لمرحلة مرعبة جدا. نص تلاقيه في مكان غريب، وتلاقي مكتوب في مخطوطة فيحذفوا شخص وبعدين يجي شخص تاني ويرجعه مرة تانية في نفس المخطوطة. تلاقي اب بيقتبسه واب تاني بيتجاهله تماما. ناسخ شايف ان القصة تقلل من يسوع لان ما ينفعش ملاك ينزل يقوي الإله، فيقرر هذا الناسخ ان يحذفها. ناسخ تاني شايف ان القصة تؤكد على تضحية يسوع ومقدار الألم الذي تعرض له فيضيفها. الخلاصة
اولا القصة تنفي الوهية يسوع تماما. ثانيا المخطوطات واقتباسات الاباء متضاربة، وده وحده كفيل انه يشككنا في مصداقية الكتاب المقدس، لان الكتاب معتمد على هذه المخطوطات المتضاربة. كل مخطوطة غير التانية، وانت كمسيحي بسيط مضطر انك تمشي ورا الكنيسة وخلاص. الكنيسة قالت لك النص ده صحيح فانت تمشي وراهم، ومع الأسف انت ما تعرفش مخطوطات ولا تعرف لغات الكتاب، لانك لو عرفت المخطوطات ستفقد ثقتك في هذا الكتاب تماما. انتهى الفيديو، واذا استفدت منه اضغط لايك وانشره من المهتمين لتعم الفائدة، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال باتريون والرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.